in us, nothing but lies. Time to uprise, up, time's up, 'cause when the trust dies, love dies, like government spies. I'll admit that Obama had me believing the hype, but after doing the knowledge. راح تجي يم صديقتي، راح اروح احضر الشربة. حبيبي، انا اصلي شربت وتقدمين لصاحبتك، وربك راح اسوي لكم شربت غير الا اشربين اصابعكم ورا، الا اشربين اصابعكم ورا، الا اشربين اصابعكم ورا. يابا مو دحكي وياك، وين قميص الاسود؟ اهو هاي شبيك بالحمام. هلا هلا بالحمام، ايش يسوي الحمام؟ مثلا يسبح؟ طيح الله حظك. اهو مدورة، انت شنو ما عندك؟ بس عندك قاعد بقلبي ما تكون بيت. ربي انا سويت بنفسي، سويت ببيتي، خليت بيتي بداية، ليش هيك يا ربي؟ واني وين الخيانة؟ اني وين كانت تحبني وين كنت احبها؟ ليش هيك يا ربي ليش؟ Fuck you, man. طبعا بعد فترة طويلة من مشاهدتي اليوتيوب لقيت فيديو ما تحملت، لازم اشوفه لكم. طبعا الفيديو عبارة عن خيانة زوجية، فخلونا نشوفه سوا ونستفاد سوية. واخيرا يا حبيبي، واخيرا بعد 9 سنوات حب تزوجنا وتحقق حلمنا. هذا اللي علينا طلع اسمه عبودي، ذيك ما اعرف من صراحة، بس على اساس مرة، يعني المفروض انه هي مرة بهذا الفيلم القصير، اذا يصير نسميه فيلم صراحة، لانه لا اخراج لا صوت لا تمثيل لا سيناريو لا قصة. واخيرا يا حبيبي، واخيرا. ما ادري ليش يعني هيش دا احس رجل آلي دا يحكي. واخيرا يا حبيبي، واخيرا. واخيرا يا حبيبي، واخيرا. يعني بشرفكم هذا مو مطي؟ احكي لي شلون كان الزواج؟ اكيد حلو، انا وعبود واحد يحب الثاني. الزواج شلونه؟ اكيد حلو، انا وعبودي واحد يحب الثاني. بس ثواني. عبودي شلونه وياك؟ كلش يحبني ومو مقصر وياي بكل شي. ما مقصر وياها بكل شيء. فهمتوا اللي انا فهمته؟ ما مقصر وياها بكل شيء. اقول لك يا عبود ترتاح، اتكل على الله واشتغل رقاصة. زي الزفت. زي الخرا والله. خرا. زي الخرا. خرا.